حتى 5 مواصلين نحكيو على مقابله ال Club وكذلك اتحاد بن قردان. طارق، ال Club عادت الطريق المستقيم نجمو؟ كمحلل ولا كمنسق عام باش نتكلم تو؟ انت ايش تحب؟ ها؟ double casquette. عندي double casquette ورز. كلام بالزوز. ديما بن قردان تراجعت بطريقة غريبة بعد الكورونا، مشيتش معاه malgré que كنا نعطيو علاش كان سمعتها في ال classement. بن قردان فهمنا بعد الكورونا مع القروان والشابة والسابي في نفس ال classement بعد الكورونا. بعد الكورونا خاطر عملوا ماتشات باهين، جابوا برشا نقاط في قبل الكورونا. من بعد تراجعت بطبيعه، فما ملاعبيه يتيح ال niveau نتاعهم، فما ملاعبيه يحبوا يخرجوا، فما لاعبين mais معناها ملفت للانتباه التراجع تاع بن قردان. النادي الافريقي الناس الكل تعرف الوضعية والناس الكل تعرف الواحد قاعد يكمل باش يجيب le maximum des points من الماتشات الكل. فما بوانات ضاعوا، ضيعهم المهاجم اللي ماركا بونتو عالمي البارح ولا ولت البارح باسيرو. يعني تشوف باسيرو من ساقيه ضاعوا 18 نقطة. هو طارق والله المهاجمين الكل اذا باش تماركي راهو لازم تضيع. Bon هو صحيح يضيع برشا. لا هو لا هو راهو الناس اللي ما تعرفش باسيرو ساعة راهو ولد صغير وراهو il est très sérieux même pas راهو très sérieux في l'entraînement خدام يسمع الكلام نحسوا زاد. ضيع عمناه وضيعنا وقت مع ديما عندي مشكله معاهم انا هذوما. لا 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 المدربين الاجانب اشباه المدربين اللي جاء زفونكا. ضيعنا وقت. ال progression اللي عملها سنة باسيرو راهو grâce staff technique اللي تلهوا به واللي بداو يحسنوا فيه. عمناه راهو ما تلاش بيه بالكل، هو تتابع عمناه. ماتش ولعب في ال couloir mais راهو معناها valeur intrinsèque باسيرو عنده ما يقول. بالطبيعة مع ينحي déchets، نعرفوا les Africains ديما عندهم ال déchet، عندهم يماركي لك بونتو ما تستناش وبعد يضيع الكره اللي ما تضيعش. Donc mais grosso modo تسمى عطاه plus نادي الافريقي هو bientôt مش يمشي على روحه. شوية ال montant 700 مليون. اي ما برشا جمهور مش حابب الصفقة تصير. لا مش اذا كان ملاعب هداف معناتها شوية 700 l'Étoile سلفت في راس بالعربي بمليار معناها. هذا buteur ماركا اكثر في راس بالعربي، ماركي 6 بونت في راس ما يلعبش تو في l'Étoile. بيعوا 700 مليون سلافا براغ معناها شوية بكل. لا المشكل انه اول حاجة هو تو الهداف معناها في بعد الكورونا. لا حتى من قبل هداف. والجمهور بالطبيعة ماذا به ديما تجي transfert كبير، لكن الملاعب هذا ساي في مخه. هو يحب يخرج. يحب يخرج وبالطبيعه قبل الماتش نتاع بن قردين تعاركوا شوية وخرج من ستاج ورجع ما حبش يدخل. لا لا انت تتحفظ باهي. لا ولا لا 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 الحكاية نتاع خلى السيارة نتاعو عند الشوفير نتاعو بعد واحد ما عنده حتى علاقة، كان جاي مشي راه مشى باسيرو. انا في المفاهمه مع النادي الافريقي يكمل الماتشات هذوما، يكمل اربعة وحدث ال CSS و l'Étoile وبعد يمشي. ما فيهاش. وبالعكس باسيرو كان تقول لي ساسراكو نقول لك ساسراكو ما عنده شوية مشاكل وعنده باسيرو ليه الطفل عاقل معناها، هو joueur عاقل معناها ماهوش من النوعية اللي كان جاي مش يحب يمشي راهو فرض خاطر النادي الافريقي presque تفاهمت في ال contrat نتاعو راه مشي على روحه. لا لا بالعكس واقل حتى مشاكل برشا من اللاعبين التوانسة معناها. ال choix نتاع الشبان في ال Club شفنا حابب تقول حاجة منجي؟ انا نعرفه بالكدا ساسراكو قبل ما يوقع في النادي الافريقي اللي انا تقابلت معاه. ساسراكو ولا باسيرو؟ باسيرو. ساسراكو هذاك ne sert à rien du tout، هذاك حقه عطاه الفلوس باش يلعب في النادي الافريقي. هذاك ساسراكو في قناة التلفزيونية قلت لهم وقت اللي شفتوا المباراة الاولى، انا كي نشوف واحد passe en retrait وتلقاه محمل حارس المرمى نتاع الفريق المنافس، c'est qu'il n'a aucune idée d'être le buteur. اللي شنو الاختار اللي في القناة التلفزيونية؟ قلت لهم ساسراكو كل هدف يسجلوا مع النادي الافريقي انا مستعد نعطي هديه لاي شخص. Donc الحمد لله كمل ما غير ما سجل حتى هدف، que ce soit موشيلي ساسراكو صارت برشا مشاكل. انا موشيلي pivot ولا اي ولو il n'a rien aucun apport. عمل فازة ضد فريق جالاتا جالاتا سراي زلق ال joueur صفقوا عليه صحوا. ولو في المتلاوي توا يعمل في ماتشات مش خايبين. ولو اي شو ما بين المتلاوي ويجي باش يلعب il doit s'imposer في النادي الافريقي، ça n'a aucun rapport. انا نقول اللي باسيرو كامباوري انا نعرفه بالكدا بالكدا وقعدت معاه وتعشينا حتى مع بعضنا وكل شيء. قلت له كلمة، قلت له تحب تعمل اسم؟ قال لي bien sûr monsieur. ما يتكلمش بالكل يا ودي calme، ما تصورش ال problème تاعك، يمكن حتى في vestiaire ما يتكلمش، mais c'est un joueur perfectible. معناها عنده potentiel ينجم مع الاسعد تبارك الله توا il est meilleur، il a énormément progressé. وباللي شفته انا من الاول قلت له tu veux te faire un nom en Tunisie؟ قال لي oui. قلت له signe au Club Africain. والبونتو اللي كان deux jours attaquant صناعي. لا، وال passe وين حطها له، c'est à lui d'aller. هو الكور، هو l'attaquant c'est quoi؟ راهو الناس اللي يضحكوني كي يقول لك قاعدين نعملوا في travail spécifique pour former des buteurs. Tu formes pas un buteur. Le buteur c'est inné، c'est un don de Dieu. فهمت؟ خاطر ال passe اللي عطاها الوليد l'arrière gauche، ما شاء الله عليه، تاوس، ال passe اللي عطاها في جهة فارغه. Et c'est à lui de faire. تحب ولا تكره، l'attaquant il a toujours un avantage sur le défenseur. وكيفاش خرج وخذاها بالدماغ بالراس اللي خلات العبيدي، انت قبلها بركة بالضبط شفت الكره، العبيدي كيفاش عطاها بالراس، كان ضربها في القاعة تدخل automatiquement، ضربها جات في hauteur، ال gardien منعها، لكن هو ساسراكو عرف كيفاش يخرج وعرف كيفاش يضربها. وجدي الساحلي. وجدي الساحلي، pardon، سامحني، وجدي الساحلي. خلات اللي ساسراكو عنده une marge de progression للشيء اللي قاعد يعمل فيه في النادي الافريقي توا. هذاك ساسراكو il va devenir باسيرو كامباوري، هذاك اللي باش يخلي باش الملاعبي هذايا. لكن في ال départ نتاعو اذا كان بالسوم هذا 700,000 دينار. 220,000 اورو كيكا. لا، انا اليوم قبل كانوا c'est possible، c'est faisable. اليوم النادي الافريقي عنده الامكانيات اليوم باش يدخل، اليوم تقعد مع الملاعبي و certains moments راهو je pense qu'il a عنده بون تسريحي، c'est-à-dire il a une clause libératoire. لا، ما عنده شيء. ما عندوش. Le Club Africain ولو نشاط الراي خويا طارق اللي يقول لك dans l'esprit نتاع joueur c'est que يحب يمشي. هو بيدو c'est pas une grande qualité، معناها حتى توا نجم تعوض. عليه par rapport اللي جاوا لل club قبل اللي يتسمى. لا لا، اسلام، هو مرحلة جديدة توا، bientôt باش ندخل مرحلة جديده، ما c'est du passé اللي مشي على روحه كل c'est du passé. انا bon النادي الافريقي ديما ماذا بيا انا ك clubiste ولا ك technicien ولا تحب انت، ديما je préfère les francophones، les joueurs francophones. les anglophones ديما. هو خويا طارق راهو il a raison اللي يحب يقوله هو توا. خويا طارق، tu ne peux pas تنجم تخلي joueur اللي هو dans son esprit n'a plus envie de rester. خاطر اليوم باسيرو اذا كان عنده في l'esprit نتاعو، وانا je suis sûr que c'est déjà fait. نقول لك علاش، خاطر قاعد نشوف فيه يلعب avec une tranquillité incroyable، il est يجبد روحه، يعطي les passes en retrait، déviation de la tête، il est tranquille dans son esprit. Donc s'il est tranquille dans son esprit، c'est que ثم accord، نحب ولا نكره، entre les deux équipes pour la signature définitive de Bassirou Compaoré. Bassirou Compaoré, un il peut être remplacé facilement même par un joueur من السنغال ولا من اي بلاصة كان، لكن اليوم ما تنجمش تخلي joueur في مخه n'a pas l'envie de partir، peut-être il va le regretter. انا شيء يقتلني بالضحك كي نشوف joueur يخلي النادي الافريقي يمشي يلعب في troisième division، نقعد بهت. منوبي حداد. منوبي الحدادي، كيما joueur بتاع ديجون، بتاع l'Espérance مشى لديجون ولا دراوين ولا معناها c'est quoi ça؟ انت كي تلعب في النادي الافريقي اليوم ما تمشيش troisième division تلعب، خاطر troisième division ولا deuxième division c'est ouvert déjà. لكن اليوم الجوارات هذوما خلات اللي اليوم النادي الافريقي، انا فرحان والله العظيم فرحان بالظروف اللي قاعدة تتحسن من النادي الافريقي au niveau financier، لان النادي هذايا c'est au niveau de la gestion qu'il faut faire attention. لكن اليوم قدرة ربي ثم كان الخير في النادي الافريقي، والجمهور اللي نتاع النادي الافريقي ما يستاهل كان الخير. واضح. نص ساعة لعب في مقابله اليو اس مو، كذلك اسبيرونس تعادل السلبي دون اهداف، كذلك الشابة منهزمه ضد سليمان 2-0، اهداف باسكال المهاجم النيجيري لسليمان وكذلك اللاعب الياس البريني. الاخبار مع فدو بعد مواصلين حتى ال5.